يا أخي الله مطيك زوجة احترمها، انت مو متزوج وعينك مالحة تباوع على نساء وأعراض المجتمع. عيب عيب، غض بصرك. مثل ما نقولهن للنساء الحجاب الله الله في الحجاب، نقول للرجال الله الله في أبصاركم. شنو هالملوحة الزايدة بعينك؟ ما الله منطيك زوجة، الله يدعوك إلى احترام السبب. هذه المرأة هي مستقرك، هذه المرأة هي اللي تخلي لك الطعام، هي اللي تهتم بملبسك، هي اللي تهتم بدارك، هي اللي صاينة شرفك، هي الأمينة على بيتك. يا أخي سمعها كلمة جميلة، قولها رحم الله والديك، قولها محتاجة شيء، قولها ناقصك شيء، نفسك بشيء. شبيك الطب للبيت وجهك ما يقص الطبر، أعوذ بالله. ليش؟ على شنو؟ دا أحكي غلط لو صح؟